مشوار مهم وملهم لكل الناس، مش بس لمحبين الشطرنج. ونموذج للإنسان اللي بيقع بس ما بيستسلمش وبيقوم تاني. ماجنس ما كانش طفل عادي زي بقية الأطفال، ويا دوب بقى عنده سنتين ولسه سايب الببرونة من بقه وبدأ يتسلى إنه يجمع بازل من 50 قطعة. لعب قدام 10 في وقت واحد، وإيه بقى؟ كانوا مغمين له عينه وهو عنده 5 سنين تقريبا. كان حافظ أعلام كل الدول. بحكي لك قصة إنسانية، قصة إنسان شبهي وشبهك، مش فيلم هندي. شهادة حسن سير وسلوك للتربية الإيجابية، وبيثبت لنا إن إيجابياتها أكتر بكتير جدا من سلبياتها، ده إذا كان ليها سلبيات يعني. السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديده من ادب علوم. في يوم 9 نوفمبر 2013 العالم كله كان على ميعاد مع الاثاره والمتعه في نهائي بطوله العالم للشطرنج، واللي هيتلعب بين العملاق الهندي فيش اناند بطل العالم 5 مرات، وبين شاب صغير عنده 22 سنه من النرويج اسمه ماجنس كارلسن. واشمعنى يعني احنا بنحكي حكايه الماتش ده؟ لان طريق ماجنس للنهائي ما كانش متسفلت، بالعكس ده كان كله حفر ومطبات. والمشوار اللي نهايته الكرسي اللي هو قاعد عليه دلوقتي مشوار مهم وملهم لكل الناس، مش بس لمحبين الشطرنج. وبرغم سنه الصغير الا ان الرحله كانت طويله، لانه بداها من بدري جدا لما كان عنده 5 سنين. وقبل ما احكي لك اللي حصل في الماتش ومين اللي كسب، يا ترى الخبره ولا الشباب، هحكي لك الاول قصه صعود عظيمه جدا ولا اجدعها فيلم سيما. قصتنا بتبدا من عند احفاد الفايكنج، وتحديدا من النرويج، يوم 30 نوفمبر سنه 1990، اليوم اللي بيتولد فيه سيفن ماجنس اوين كارلسن. ماجنس ما كانش طفل عادي زي بقيه الاطفال، ويا دوب بقى عنده سنتين ولسه سايب الببرونه من بقه وبدا يتسلى انه يجمع بازل من 50 قطعه. ده مش لسه استك البامبرز معلم في وسطه، لا ده البامبرز كله لسه موجود. ولما بقى عنده 4 سنين بس، بابا جاب له لعبه اللي هي الليجو، اللي هي المكعبات بتاعت الاغنياء دي، لا مؤاخذه يعني. واللعبه دي كانت على شكل قط، وكانت مخصصه للاطفال من سن 10 سنين. ماجنس عنده قد ايه؟ عنده 4 سنين بس. المهم المعلم ماجنس يقفش في اللعبه ويفضل يحاول يجمع فيها 6 ساعات متواصله بدون ما يسال على الاكل. هو دلوقتي في عالم تاني، عالم فيه جوع المخ بيهزم جوع البطن. وفضل ماجنس مركز مع لعبته. يا ابني تعالى كل، ما بيردش. طب يا ابني تعالى اشرب، ما بيردش. هو انا هجمع اللعبه يعني هجمعها، لحد ما ابوه زهق منه واضطر ان هو يشيل اللعبه منه بالعافيه عشان الواد ياكل. وانا بكلمك هنا عن طفل عنده 4 سنين. انا عايزك تركز كده، بقول لك 4 سنين. انت فاهم يعني ايه طفل عنده 4 سنين؟ ولما ابوه خد منه اللعبه، يفضل ماجنس نايم على ظهره وباصص للسقف، وكانه مركز في اللي كان بيعمله وعمال يجمع اللعبه ويرتبها في دماغه. لا معلش، قصدك ايه يعني؟ قصدك ان هو حفظ شكل القطع الصغيره، وحفظ الشكل اللي هو جمعه ووصل ليه وعمال يركبهم كده في خياله. تقريبا كده هو ده اللي حصل فعلا. وفي حاجات هحكيها لك دلوقتي هتاكد لك كلامي ده، زي انه مثلا في وقت من الاوقات لعب قدام 10 في وقت واحد، وايه بقى؟ كانوا مغمين له عينه. بس انا طبعا مش هحكي لك الحته الجامده دي دلوقتي كده، عشان انت ايه ممكن تشوفها وتروح قافل الحلقه. الاقيه انت ولا لا صاحبي، عيب عليك، انا لسه ما كشفتش كل ورقي. وبص ما تجريش الحلقه عشان هقفشك قدامها، هقفشك. ماجنس وهو عنده 5 سنين تقريبا كان حافظ اعلام كل الدول. لا بقول لك استنى ما تستغربش، مش بس اعلام كل الدول، ده كمان حافظ العواصم بتاعتها، عدد السكان ومساحة كل دولة وقطاعات النرويج كلها، وأي حاجة ممكن تتحفظ كان بيحفظها وهو قاعد كده عادي. تاني هأكد عليك تاني، الكلام ده إمتى؟ هو عنده 5 سنين. وزي ما قال مارادونا الشطرنج وعم عموم اللعبة بوبي فيشر، إن الشطرنج بيعتمد بنسبة كبيرة على الحفظ. أبو ماجنس شاف إنه لو علموه الشطرنج هيكون مميز جدا فيه. بس المفاجأة بقى صاحبي إن ماجنس ما حبش اللعبة في الأول وما كانش مهتم بيها خالص، لحد ما في يوم من الأيام كان نفسه يغلب أخته الكبيرة. ومن اللحظة دي بيتعلم الشطرنج، وبدل ما يغلب اخته الكبيره بقى يغلب اي حد على ظهر الكوكب اللي احنا عايشين فيه، وهيضرب غطس جوه بحر الشطرنج ومش هيخرج منه لحد النهارده. وهيشغل كل وقته حاجتين بس، الشطرنج اللي بيلعبه طول الوقت ومجلات بطوط وميكي. واغلب وقته في الفتره دي كان بيقضيها يا اما بيلعب شطرنج، يا اما بيذاكر شطرنج من الكتب، يا اما بيلعب شطرنج جوه دماغه. وساعد ماجنس على التطور الرهيب والسريع وتنميه موهبته الجو الاسري الايجابي اللي كان عايش فيه، والتفاهم اللي كان موجود بين اب وام ناضجين كفايه وكانوا عارفين مسؤولياتهم اتجاه اطفالهم، اللي ما كانش عندهم مشكله انهم يضحوا بوقتهم ومساعدتهم عشان يقدموا لاطفالهم الدعم المستمر. ابوه كان بيهتم جدا بتدريبه، وبيهتم كمان بالوقت بتاع الترفيه والوقت اللي العيله بتقضيه مع بعض. ولما كبر شويه وبدا يسافر عشان يحضر بطولات، كان دايما ابوه معاه. ولما بقى عنده 8 سنين اخيرا هيشارك في اول بطوله رسميه ليه، بطوله النرويج للشطرنج. يلا يا عم الصقر وانزل يا عم الصقر والعب يا عم الصقر.
وفرجنا يا عم الصقر. طبعا انت مستنيني دلوقتي اقول لك ان الطفل بتاعنا المعجزه عمل المفاجاه وكسب البطوله. لا والله ما فيش منه الكلام ده، انا بحكي لك قصه انسانيه، قصه انسان شبهي وشبهك، مش فيلم هندي. ماجنس الطفل المعجزه الحمد لله بياخد المركز ال11. بس الخساره دي والفشل في المره دي ما كانوش سبب في احباطه، ولا ابوه اتريق عليه وقال له امال قرفنا طول النهار عمال تلعب في شطرنج وهات لي شطرنج وودي الشطرنج وخلينا نسافر ونروح ونيجي. ما اتريقش عليه، بالعكس ده دعمه وحول الفشل ده لنجاح جامد جدا هتعرفه دلوقتي. وفي سنه 2002 بتجيله فرصه عشان يعوض الفشل اللي فات ويشارك في بطوله اوروبا تحت 12 سنه، بس للاسف بيحقق فشل جديد وبيحقق المركز السادس. وبعدها شهر واحد بس بيفشل فشل جديد وبياخد مركز تاني في بطوله العالم للناشئين تحت 12 سنه. بالمناسبه يعني مصر عندها بطل عالمي للبطوله دي، البطل الكبير عبد الرحمن سامح اللي لسه واخد بطوله العالم للناشئين تحت 12 سنه 2025، ولو تم الاهتمام بيه وبموهبته هيوصل لحته بعيده جدا في الشطرنج. المهم يعني عمنا ماجنس يكمل في البطولات وفي بطوله العالم للناشئين تحت 14 سنه يفشل من تاني ويحقق مركز تاسع بالعافيه. لا بس يعني انا مش شايف اي شقاوه يعني صاحبي لحد دلوقتي، الواد عادي يعني. لا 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 لا، خد نفسك كده يا شبح وارجع خطوتين لورا، فانت في حضره البعبع. ولو ما بتفهمش شطرنج وبتفهم كوره بس، فعصام الشوالي لو كان بيذيع ماتشات شطرنج كان هيقول كارلسن هو البابا. وانا لحد دلوقتي بكلمك عن عيل عنده 12 سنه وقدر يكتب حكايته في كتاب التاريخ، وخلانا انا وانت دلوقتي نقعد نحكيها ومبسوطين بيها وبنتعلم منها. الرحله الانسانيه اللي زي ما فيها نجاح فيها فشل وفيها اصرار للوصول للهدف مهما كان الطريق صعب. ماجنس وهو عنده 12 سنه بيقدر ياخد لقب استاذ دولي انترناشونال ماستر، وده تاني اعلى لقب في الشطرنج بعد استاذ كبير اللي هو جراند ماستر. ولما بقى عنده 13 سنه يبدا المارد يخرج من الفانوس وبياخد المركز الاول في بطوله كروس للشطرنج، ودي من اكبر بطولات العالم في الشطرنج واللي النهارده بقت معروفه باسم بطوله تاتا ستيل. وبيكسب البطوله بدون ولا خساره واحده. مش كده وبس، لا ده بيعمل اداء عالمي وبيلعب ماتش من احسن ماتشاته قدام ارنست ويضحي باغلب القطع بتاعته في الجيش بتاعه عشان يديله كش مات مزيكا تجيب صداع، والصحافه العالميه كلها تبدا تتقلب على الطفل النرويجي المعجزه. عيل عنده 13 سنه لسه عنده شنب اعدادي حط رجله وسط العمالقه وما هبش حد. واخيرا بيشارك ماجنس في اول بطوله عالم ليه سنه 2004. ولو مستني الحدوته تخلص هنا واقول لك يعني ان ماجنس بقى خرب الدنيا وخد البطوله، فيسعدني اقول لك ان احنا لسه مكملين شويه مع العبقري بتاعنا. ماجنس للاسف ما بيحققش اي مركز في البطوله وبيخرج من الجوله الاولى وبيحس وقتها باحباط شديد وبيقول انا ما عرفتش انام في الليله دي. بس بدل ما يستسلم قرر انه يتعلم ازاي يحافظ على هدوءه لما يكون تحت ضغط. وبعدها بتجيله فرصه انه يلعب بطوله كبيره جدا في ايسلندا وكان بيشارك فيها عمالقه واساطير في اللعبه. بص الواد يا عيني واقف في وسطهم عامل ازاي. ارجع يا ابني ورا كده يا ابني، ارجع كده يا ابني، وسع للرجاله كده واوعى كده يا ابني. انت ايه يا ابني، انت لسه جاي من الحضانه ولا ايه؟ ارجع لورا شويه. طب وربنا ماشي وربنا لا زعلكم. هو فعلا بيكبر وبيزعلهم، بس يعني خلينا نشوف. وبيلعب مباراه قدام واحد اسمه اناتولي كاربوف. بيطلع مين بقى كاربوف ده؟ بطل العالم السابق في الشطرنج وواحد من احسن 10 لاعبين في التاريخ. بس الطفل العبقري بتاعنا ماجنس كارلسن كسب الماتش. كسب الماتش وبعدها بيوم هيلاعب بطل العالم في الوقت ده. عارف انت كده لما تعدي وفي اللعبه ويبقى في ليفل الوحش، هو وصل لليفل الوحش، لان ده مش اي بطل عالم، ده العملاق الكبير قوي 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 الروسي جاري كاسباروف اللي بينافس اصلا على لقب ذا جوت الافضل في التاريخ واصغر جراند ماستر في التاريخ وبطل العالم لمده 20 سنه. لا وحدوته كبيره قوي، جاري كاسباروف ده يعني حاجه في الشطرنج، يعني حاجه من اساطير اللعبه. في الوقت ده كان هو المصنف رقم 1 في العالم وماجنس كان تصنيفه 786. هناك فرق في السرعات سيدي الرئيس، بس المعلم ابو الكراسي ما كانش بيفرق معاه الكلام ده. حطه انت بس كده قدام رقعه شطرنج وهتلاقيه بيتحول لوحش عملاق. ويبدا الماتش وماجنس مش بس بيقدر يجاري كاسباروف، لا هي مش افيه، هو يجاري كاسباروف مش جاري كاسباروف. المهم يعني ما علينا، يقدر يحرج كاسباروف جدا. في لحظه من لحظات الماتش كان متفوق وكان معاه قطعه زياده، كان معاه عسكري زياده، ولكن للاسف ما بيعرفش يستغل الافضليه دي، والخبره كان ليها دور مهم. ويقدر بطل العالم جاري كاسباروف انه يخطف التعادل من العيل الصغير ماجنس كارلسن. ولكن في المباراه الثانيه جاري كاسباروف يقول له بقول لك ايه ياها، بص مش كل يوم هتعمل لي الحركتين دول، تعالى، ويروح مديله. ولما بقى عنده 13 سنه بس بياخد اعلى لقب في الشطرنج وهو استاذ كبير او
جراند ماستر جي ام، ويبقى اصغر جي ام في الوقت ده. كل الالقاب والبطولات دي ولسه بطوله النرويج معاندة معاه. عندي فينا لسه فينا حيلنا عندك. عارف انت اما فريقك يبقى مقطع الدنيا في افريقيا ولا في اوروبا وعمال ياخد بطولات عالميه بس مش عارف ياخد الدوري المحلي؟ اهو الدوري المحلي بقى في الشطرنج كان هو بطوله النرويج للشطرنج. 2005 كان قريب جدا انه يحقق بطوله النرويج للشطرنج، وبيتعادل مع مدربه اجدستاين وبيلعبوا ماتشات فاصله، وللاسف ماجنس بيخسر البطوله. وبيقول كارلسن عن اللحظه دي انها كانت لحظات مؤلمه ولكنها علمتني ان الموهبه وحدها لا تكفي. وعلى راي الفيلسوف الكبير عبد الرحمن صلاح اللي هو انا يعني، اذا تساوى المجهود تفوقت الموهبه. امال ايه يا ابني انت فاكر ايه؟ واخيرا في 2006 يقدر ماجنس كارلسن ان هو يحقق الدوري المحلي او بطولة النرويج للشطرنج. بس حلم ماجنس ما كانش يعني مجرد كده الفوز بكام بطولة، حلمه كان أكبر بكتير من سنه. كان دايما بيقول لنفسه في أي لقاء ولما الناس تسأله بيقول أنا أقدر أكون رقم واحد في الشطرنج وهقدر أكسب بطولة العالم في يوم من الأيام. بس الموضوع عايز شوية صبر. الكلام ده والتفكير ده طالع من مراهق عنده 15 سنة، انت واخد بالك؟ عيل صغير بس صدق نفسه وآمن بموهبته، وكمان عيلته صدقته ووقفت في ظهره، ومفيش حد من أهله اتريق عليه وقال له سيبك من الشطرنج اللي هيضيع مستقبلك. في وقت من الأوقات لما كان بيحصل له مشاكل في المدرسة مع زمايله وبيتنمروا عليه لأن هو غريب عنهم ومختلف عنهم ودايما قاعد لوحده بيلعب شطرنج، ومستواه الدراسي اتأثر في سنة من السنين بسبب لعبه للشطرنج، أبوه كان دايما بيدعمه وكان دايما في ظهره وبيقدم له الدعم. وبيكمل رحلته ناحية القمة، الرحلة الإنسانية اللي فيها فشل ووقوع كتير جدا، ومركز أخير في بطولة بيل لكبار أساتذة الشطرنج سنة 2005، بس بيرجع تاني من المركز الأخير ويحقق نفس البطولة سنة 2007. وقبل ما يكمل 19 سنة بيشارك في بطولة بيرل للشطرنج، وهنا بيبدأ العزف المنفرد وبيعمل أداء عالمي. وبيقول عنه إحصائي الشطرنج جيف سوناس إنه من أفضل 20 أداء في التاريخ، وبيخلص البطولة في المركز الأول ومن غير ما يخسر ولا ماتش، وبفرق نقطتين ونص كاملين عن أقرب منافس ليه، واللي ما كانش حد عادي يعني كده. بالمناسبة ده كان توبالوف اللي كان وقتها صاحب أعلى تصنيف في الشطرنج، رقم واحد في العالم. بس ماجنس ما كانش بيعتمد أسامي. الظاهر كده إن إحنا قدام عيل قليل الأدب ما بيفرقش معاه ولا سن ولا تاريخ ولا الكلام الفاضي ده. حتى لو كنت يعني الجن ابن العفريت، حتى لو كنت بطل عالم واكبر مني ب 200 سنه، هدلعك وهلفتك واقل منك واخلي الناس كلها تسقف لي. ووحش الصغنن خلاص طلع له اسنان وعظمه نشف، واللي كان لسه من شويه عيل صغير وطفل عبقري عنده موهبه بقى النهارده رقم واحد في العالم والكل بيعمل له الف حساب، ويبقى اصغر لاعب في التاريخ يكسر حاجز ال 2800 نقطه. يخرب بيتك يا بعيد، يخرب بيتك، يخرب بيت دماغك. انت بتعمل ايه؟ انت بوظت اللعبه، انت هديت اساطير بقالهم سنين، انت خربت الدنيا. بقول لك ايه، بص انت تيجي تلعب بقى في بطوله المرشحين عشان تروح تنافس بطل العالم. بس يا معلم فرصتك وجات لك لحد عندك، خش على المرشحين دور فيهم الضرب كلهم وهوب اطلع لبطل العالم كاس عامه وخد اللقب وخلينا نخلص بقى ونرتاح من الليله دي. قال لك لا والله انا مش هشارك. ايه مين يا ابني انت مش هتشارك فين؟ ايه يا عم البعبع؟ ماجنس يبعت خطاب رسمي للاتحاد الدولي للشطرنج ويقول لهم النظام ده مش عادل. ازاي واحد واخد اللقب السنه اللي فاتت يوصل للنهائي على طول؟ النظام ده كده مش عادل وانا مش هشارك في البطوله. في اوائل سنه 2013 هنشوف مباراه مجنونه، حاجه كده عارف انت ولا في الخيال. بيتم دعوه ماجنس من جامعه هارفارد عشان هيلاعب 10 محامين من افضل المحامين في العالم. محامين ايه يا جدعان؟ محامين ايه ده؟ انا نمبر 1 وبابا المجال وعم اللعبه وغالب كاسباروف ودوبالوف وراجابوف، اي حد اخره اوف بغلبه. تقول لي محامين؟ ده كده القعده صغرت قوي، لما صغرت قوي. لا يا معلم، ما انت هتلعبهم كلهم في نفس الوقت، وكمان يعني معلش هنغمي لك عينك. لكن لما حكيت لك ماجنس وهو صغير وكان نايم على ظهره وباصص للسقف وبيحل لعبة الليجو في دماغه، فماجنس كان بيقدر يلعب الشطرنج في خياله، كان بيقدر يحفظ مكان القطع في كل دور ويخلي حد يحرك له وهو مغمض عينه من غير ما يشوف. بس المرة دي يا معلم مطلوب منه يحفظ 10 رقع للشطرنج، كل رقعة عليها 32 قطعة، يعني مطلوب منه يحفظ وضع 320 قطعة وما يتلخبطش بين الرقع دي. الرقعة رقم 1 والرقعة رقم 10، طب الرقعة رقم 5 كانت فين؟ حاجة كده خيال. وهوب معلم يغمضوا له عينيه والمعلم يبدأ بالعزف المنفرد. بورد رقم كذا حرك كذا، بورد رقم كذا حرك كذا، هوب كش مات في كش مات في كش مات،
يغلبهم كلهم. انت مبهور ولا انا حاسسك مش مبهور؟ لسه ما انبهرتش ان هو بيلعب 10 وهو مغمض وحافظ كل ده؟ لا بقى خد الكبيره ده، بعد ما خلص قام كتب كل الحركات اللي لعبها واللي الخصوم بتاعته لعبوها في ورقه من دماغه. يخرب بيت دماغك، انت مجرم، انت مش طبيعي. ماجنس كسب كل حاجه ممكن تتكسب في الشطرنج، القاب، بطولات، تحطيم ارقام قياسيه، اي حاجه بتتكسب كسبها. زي بالظبط ما ميسي كان عامل كل حاجه في الكوره واخد كل الالقاب، بس كان فاضل له اللقب الاغلى، لقب كاس العالم. ماجنس كمان كان فاضل له اللقب الاغلى، بطوله العالم للشطرنج. وفي سنه 2013 بيشارك اخيرا في بطوله المرشحين، واللي بيكسب البطوله دي بيقابل بطل العالم الحالي على لقب بطل العالم. وهي بطوله بتضم اقوى 8 لعيبه في العالم، وكل لاعب بيلاعب السبع لعيبه التانيين ماتشين، يعني كل لاعب هيلعب 14 جوله. بيتحسب الفوز بنقطه والتعادل بنص نقطه، وطبعا الهزيمه بصفر. واللي هيجيب اعلى نقط بعد ال 14 جوله هو ده اللي هيطلع يلاعب بطل العالم. ولحد الجوله التاسعه بيكون متصدر البطوله برصيد 6 نقط. يا عم الواد اللي ما بيخسرش ده كمبيوتر ده ولا ايه؟ اصبر يا عم عشان شكلك قريت على الواد وحسدته بقى. في الجوله ال 12 يعني خلاص كلها جولتين والبطوله تخلص، يحصل مفاجاه كبيره جدا وماجنس كارلسن بيخسر وهو بالقطع البيضاء قدام ايفان شوك. وعلى الناحيه الثانيه المنافس المباشر لماجنس بيقدر يكسب وبيعدي ماجنس بنص نقطه ويبقى رصيده 8 نقط. وبيمر ماجنس باصعب يومين في رحلته كلها، وبيقول عنهم انه ما قدرش ينام طول اليومين دول وما قدرش يغمض عينه الا وقت قليل جدا من كتر تفكيره في الماتش الجاي. وبيوصلوا للجوله الاخيره اللي هي الجوله ال 14، وماجنس وكارمانيك اللي هو المنافس المباشر ليه بيكونوا متعادلين في النقط، كل واحد عنده 8 نقط ونص. الحلم بيقرب وخلاص كلها وقت قليل واخر خطوه على الحلم يا عم ماجنس. وبتبدا الجوله الاخيره والعالم كله مستني بيشوف ماجنس كارلسن عبقري الشطرنج والطفل المعجزه اللي بقاله كتير نفسه يوصل للحلم ده، واخيرا قرب يوصل لنهائي بطوله العالم. يبدا الماتش وماجنس كده باين عليه التوتر والضغط، وهوب بيلعب لعبه غلط وبيحس ان وضعه خلاص رايح للخساره، الحلم بيروح وفعلا بيخسر المباراه. وبكده طبعا المنافس بتاعه قدامه بس ان هو يتعادل في اخر جوله عشان يقول لماجنس باي باي. حاسك زعلان كده وفي حاجه زعلان عشان ماجنس، ها؟ طب عايز اقول لك على حاجه، القدر دايما بيكافئ المجتهدين، وزي ما كافئ ميسي بريمونتادا بتاعت نهائي كاس العالم او ريمونتادا باريس، فالقدر بيقدم هديه لميسي الشطرنج. بتحصل مفاجاه غير متوقعه والمنافس بتاعه كارمينيك يخسر اخر جوله. قصدك يا سعاده البيه؟ ايه ده؟ فين؟ انا صعدت ودلوقتي هحكي لك الحته بقى اللي انت مستنيها من اول الحلقه، اللي شكلك نسيتها، ولو كنت نسيتها يبقى انا الحمد لله الحلقه حلوه. فكر كده احنا بدانا الحلقه بايه؟ النهائي يا راجل، نهائي بطوله العالم للشطرنج سنه 2013. ماجنس كارلسن هيلاعب مين بقى؟ هيلاعب بطل العالم 5 مرات متتاليه، الكمبيوتر البشري، واحسن واحد بيستخدم الكمبيوتر في تحليل الماتشات وبدا استخدامه من وهو عنده 17 سنه. تبدا الجوله الاولى وتنتهي بالتعادل، والجوله الثانيه يبان على ماجنس ان هو كان متوتر جدا والقطع تبدا تقع من ايده مرتين، ولكن بيقدر ينهي اول 4 جولات بالتعادل. وقبل الجوله الخامسه كان في يوم اجازه، وهنا كانت نقطة مفصلية غيرت كل حاجة. وبيظهر الدور المهم جدا للعيلة اللي سافروا معاه للهند كلهم وقضوا معاه يوم الأجازة، ويقعدوا بقى سوا يتسلوا، يلعبوا كوتشينة، يخرجوه من المود ويخلوه فك ويسترخي، وهو يقعد يقرا كده مجله بطوط صديق الطفوله. تبدا الجوله الخامسه وماجنس كان باين عليه انه محضر كويس جدا، وقدر يتفوق على انند في الحته بتاعته اللي هي التحضير، وقدر يفاجئه ويخليه يخرج من التحضيرات اللي هو حضرها ويعمل غلطه في الثانيه ووضعه بقى سيء جدا. ويكمل ماجنس في الضغط عليه بكل برود اعصاب لحد ما اخيرا بيستسلم وبيعلن عن فوز ماجنس، والفوز الاهم في مسيرته لحد اللحظه دي. ومن الجوله السادسه ماجنس الطفل العبقري هيودعنا للابد، وهنشوف ماجنس البعبع اللي قاعد مالك الكرسي بتاعه ويتحرك بسرعه وبدقه عاليه جدا كانه ما بيفكرش، وبرضه انند بينسحب وماجنس بيفرق بنقطتين كاملين. وفي الجوله التاسعه نفس العلقه اللي فاتت يا باشا، لا قلم زاد ولا قلم نقص، ويوصل ماجنس ل6 نقط، يعني فاضل له نص نقطه بس ويحقق الحلم بتاعه. وفي الجوله العاشره بيقدر يتعادل وبيصبح رسميا بطل العالم في الشطرنج. شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل الدهب، شيل شيل يا ماجنس، شيل.
وبعدها معلم بقى ما بيشوفش حد قدامه وما بيهموش اي حد، يمسك الارقام القياسيه التاريخيه اللي عاملها ناس اساتذه كبار ويكسرها كلها ويوصل لتقييم مفيش انسان وصل له قبل كده ولا بعد كده اصلا ولا بعد كده. وبيقول ماجنس عن اللحظه دي: كان شعور لا يوصف، وكأني صعدت قمة جبل لم يصل إليه أحد من قبل. وفي 2016 بيقول ماجنس: شعرت وأن الأرض تهتز تحت قدمي. إيه يا عم البعبع مالك، حسدناك ولا إيه؟ في بطولة العالم سنة 2016 كان بيتحدى ماجنس كارلسن اللاعب الروسي القوي جدا سيرجي كرياكين، وبيقدر يتعادل مع ماجنس في أول 7 جولات. وفي الجولة الثامنة كرياكين كان محضر مفاجأة للعالم كله وبيغلب ماجنس كارلسن عشان يظهر لنا الطفل ماجنس مرة تانية. وبعد كل الأرقام والبطولات اللي حققها لسه بيزعل وبيغضب وبيدبدب في الأرض لما بيخسر. يعني أنت عايز إيه تاني؟ يخرب بيت شغفك يا راجل، ما كفاية. ماجنس بعد الهزيمة بيسيب القاعة ويطلع يجري وبيسيب المؤتمر الصحفي والناس قاعدة وما يردش على حد، وبيقول بعدها: لقد كنت محطما لم استطع البقاء هنا. وقول لي بقى صاحبي خلاص، يعني انت عارف اللي فيها، يعني ماجنس هيعمل رومونتادا وبتاع، وها انت فاكر كده وهيرجع ويكسب البطوله صح؟ والله برافو عليك يا عم، والله برافو عليك، هو ده اللي حصل فعلا. هو بقول لك البعبع. يرجع ماجنس ويفوز في الجوله العاشره ويتعادل مع كرياكين ويلعبوا ماتشات لكسر التعادل، ويفوز ماجنس بكل سهوله وبكل براعه ويحافظ على اللقب. البطوله دي بتاعتي، ما حدش هياخد، ما حدش هيلعب شطرنج هنا خلاص كده. في بطوله العالم اللي بعديها بيلعب اطول مباراه في تاريخ بطولات العالم الحديث، حرب شطرنجيه استمرت كام بقى؟ 8 ساعات. 8 ساعات من الطحن. انت فاهم يعني ايه 8 ساعات قاعد قدام البورد؟ 8 ساعات قدام مين بقى؟ قدام لاعب كبير جدا ايان نيبومشي. بس برضه يعني كالعاده ماجنس هيكسب ويحافظ على اللقب. وبعدها يصرح اغرب تصريح ممكن تسمعه، وبيقول: لست متاكدا من انني اريد الدفاع عن اللقب مره اخرى. وبيعلن بعدها انه بينسحب من بطولات العالم للشطرنج الكلاسيكي. طب ليه يا ابو الكراسن كده؟ قال لك بكل هدوء كده: لست متحمسا للعب مره اخرى. قصه الطفل المعجزه ما بتنتهيش هنا، لان ماجنس بيفضل ياخد البطولات ويحقق القاب ويكسر في ارقام قياسيه، واي بطوله دلوقتي بيبقى داخل فيها ماجنس بتبقى معروف ومحجوز مين البطل. هو البعبع اللي بيرعب اي حد من غير رحمه. هو ابن الذين بنفسه قال كده: حتى وان لعب الخصم باسلوب جميل فالهزيمه غير مقبوله ويجب ان تكون بلا رحمه. ماجنس كسب كل بطولات الشطرنج، حتى بطوله العالم للالعاب الالكترونيه اللي 2025 كانت لسه بتتلعب في السعوديه برضه كسبها. وهو صاحب اطول سلسله بلا هزيمه في التاريخ، قعد 125 ماتش ما حدش عارف يكسبه. 125 ماتش مفيش انسان عارف يكسبه. الراجل ده في مره عملوا حاجه كده ايفنت ان هو هيلاعب فوق ال 100,000 لاعب حوالين العالم على النت، هو يحرك الحركه والناس دي كلها الافات اللعيبه كل العقول دي بتفكر قدامه في الحركه الثانيه، وبرضه ما عرفوش ياخدوا معاه حق ولا باطل. انت متخيل الراجل ده وصل لفين؟ ده رقم 1 على العالم من سنه 2011 لحد اللحظه اللي انت بتشوف فيها الحلقه، وطول السنين دي ما بينزلش على رقم 1 في العالم، وشكله مش هينزل قريب. ومهما شفت الفيديو دلوقتي شفته بعد سنه هيبقى برضه ماجنس رقم 1 في العالم. بيقول عنه اسطوره الشطرنج جاري كاسباروف: لا اعتقد اننا سنرى مثل ماجنس مره اخرى قريبا. ده حاجه كده، حاجه فلته من فلتات الزمن. ميسي. شايف بقى كميه الارقام والالقاب دي كلها؟ مش هي دي الاهم في رحلته، والاهم من كل ده هو تاثير ماجنس نفسه اللي ما كانش مجرد لاعب شطرنج عظيم. ماجنس بقى ايقونه عالميه ونموذج للانسان اللي بيقع بس ما بيستسلمش وبيقوم تاني، شهاده حسن سير وسلوك للتربيه الايجابيه، وبيثبت لنا ان ايجابياتها اكتر بكتير جدا من سلبياتها، ده اذا كان ليها سلبيات. يعني الموهبه نعمه عظيمه من ربنا بس لوحدها مش كفايه، والشغف والاصرار مع الثقه بالنفس والاجتهاد ممكن يخلوك تصنع المستحيل. ماجنس اثر في جيل كامل وخلى الشطرنج يبقى ليه جمهور كبير جدا من الشباب، عنده الانستجرام 1.5 مليون متابع، وكمان ما بخلش علينا بالسر الكبير ورا نجاحه، وبيقول لنا: يجب ان تمتلك ميزه الفوز، وان تمتلك تلك الثقه، وان تؤمن ايمانا راسخا بانك انت الافضل، وحينها ستفوز في كل مره. ويجب ان تعلم ايضا ان ما قد قيل ليس بكفت. عشان كده سايب لك شويه مصادر، ولو حابب نتكلم عن حاجه معينه الحلقه الجايه يا ريت تعرفني في التعليقات. انت بتكتبش تعليقات ليه؟ ما تقول لي عايز اشوف حلقه عن كذا حلقه. يا عم لغيني كده، خليها هات وخد، وروح اشترك على القناه. اشترك على القناه، ما هي هتشترك على القناه مفيهاش حاجه. اشترك على القناه ولايك وشير، واشوفك على خير. كات. هايل يا عبد الرحمن. يا عم هايل ايه ده؟ فاشل. ولا بطل احباط يا وانت عم المغرب. ما اسمهاش كات، اسمها فركش.